هذا الطائر بلا عينين وملامحه تشبه السيارات. أصبح هذا الطائر حديث العالم، حيث حصد هذا الفيديو على أكثر من 31 مليون مشاهدة خلال 4 أيام فقط، وأثارت ملامحه الغريبة إعجاب الكثيرين، حيث يبدو وكأنه لا يمتلك عينين وتشبه ملامحه السيارات. يعتبر طائر أبو موس طائرا بحريا يزور اليابس للتناسل فقط، ويعيش في مناطق شمال المحيط الأطلسي، ويتميز بأنه لا يتزاوج إلا مع رفيقة واحدة في حياته، وعادة ما تضع الأنثى بيضة واحدة فقط خلال السنة.